حنا في دارنا كل جمعة نديرو الطعام، على هذا قررت هاد الجمعة نخرج شوية من العادات والتقاليد ونحضر معكم هاد الرشتة اللي سهلة ما تشدش اليد، اقتصادية واهم حاجة بنينة. هيا نبدا. اول حاجة نبداو بالمرقة، هي صراحة تتحضر بالمرقة البيضاء، بصح انا اليوم غادي نحضر معكم مرقه حمراء، لخاطر كما تعرفوا حنايا ناس الغرب تقريبا ماكلتنا كاع تجي حمراء. المهم في قدره كنت حطيت شويه زيت مع طرف تاع الدجاج، خليته غايه، من بعد زدت عليه كميه تاع البصله اللي تكون مقطعه قطع صغيره، مام هي قليتها، من بعد زدت عليهم ملعقه كبيره تاع طوماطيش اللي تكون مطحونه، والتوابل اللي هما راس الحانوت، فلفل احمر، شويه زعفران، سكين جبير، وتوابل الدجاج، وما ننساوش عود تاع قرفه. وهنا كنت قريب ننسى الملح على شعره تفكرته. المهم خلطت كلش غايه، من بعد مرقت بالماء اللي يكون سخون، كنت قطعت الخضره تاعي اللي هي زروديه ولفت الى قطع متساويه. اذا توفرت عندكم الكابويه الخضراء مام هي حطوها، غطيت عليها وخليتها طيب، من بعد في التالي زدت لها الحمص. من جهه اخرى كنت جبت الكسكس تاعي وحطيت فيه الرشته هذه كنت شريتها، بصح كاش نهار باذن الله الواحد لاحد نحضرها معاكم. المهم هنا كنت حطيتها تفور كي يطلع منها البخار، نحطوها في القصعه تاعنا ونضيفوا لها حوالي ملعقه كبيره تاع زيت، نسيي نوزعوا كاع هذاك الزيت على الرشته تاعنا، من بعد نحطوها تتفور حوالي 15 دقيقه، نعاودوا نحطوها في القصعه ونزيدوا لها شويه ملح، نبداو نحطوا لها في الماء بالدفعات باش تتفكك معانا. وبالنسبه للكميه تاع الماء ديروا عينكم ميزانكم. ودركا غادي نحطها في الكسكاس ونخليها تتفور للمره الاخيره. وها هي بعد ما تفورت، دركا بالنسبه لهاد المرحله تقدروا تزيدوا لها ملعقه صغيره تاع زبده، زيدوا تاني حوالي نص مغرف تاع المرق هذاك اللي خدمناه قبيل، نخلطوا كلش. ودركا ما بقى لي غير نحطوها مع بعضنا في الطبسي. زدت عليها الدجاج هذاك اللي كنت حمرته في الفرن، من بعد بديت نستف في هذيك الخضره تاعنا. المهم كما نقول لكم دائما التزيين يبقى اختياري، لخاطر كل واحد والذوق نتاعو. وفي الاخير نقول لكم صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام، وشاهدكم في الجنه بصحتكم.